هاي بنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ونلاقيكم بصحة وعافية يا رب. بسم الله، نبداو على بركة الله، وما تنساوش تصليوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلوات والسلام. Alors البنات، اليوم جيتكم بفيديو هبال هايلة بزاف. فيديو تاعي ال vlog تاع la Tunisie، كيفاش جوزت العطلة الصيفية تاعي في تونس. Alors البنات، نبدا نحكي لكم. حنا درنا voyage organisé pour 5 jours et 6 nuitées. رحنا par agence de voyage و ريزيرفينا hôtel 4 étoiles في سوس، exact hôtel Hannibal Palace. Alors كيما راكم تشوفوا البنات في la vidéo، هنا لحقنا لساحة اول ماي باش نحطوا les bagages تاعنا ونبداو الرحلة تاعنا باذن الله. يا البنات، واش نقول البنات، كنت فرحانة بزاف parce que c'est la deuxième fois تاعي اللي نروح ليها la Tunisie بعد غياب طويل. Alors عاودت جيت لتونس باذن الله ونحط لكم les vidéos واش الرحلة تاعي كيفاش جازت et tout. كما راكم تشوفوا البنات هنايا، بعد رحله طويلة تعب لا غير تعب ال voyage، لحقنا للحدود تاع تونس ام طبول وقعدنا ثماك بزاف parce que كانت كاينه بزاف la circulation والغاشي بزاف في الحدود، كما راكم تشوفوا البنات في la vidéo. ما تنساوش البنات اللي جديدة معانا، ما تنساش دير لي abonner للقناة مع ضغط على زر الجرس، هكذا باش يلحقك كل جديد والفيديوهات اللي نديرهم يلحقوك. وكتبوا لي في les commentaires واش راكم حابين نحط لكم كنوع من الفيديوهات وحاجه اللي تحبوها. وثاني ماذا بكم تخلوا لي تعليق محفز هكذا باش نزيد ندير لكم فيديوهات شابين يا الزينات. Alors البنات، هنا رانا لحقنا لتونس، رانا لحقنا قريب نلحقوا l'hôtel في سوس exact، بعد عيا كبير و voyage طويل، بصح جازت هايلة يا البنات. كما راكم تشوفوا البنات، هنا قريب نلحقوا ل l'hôtel Hannibal Palace. هكذا البنات، كانت شوية بعيدة بصح والله غير شوفوا، قالوا تبعوا la vidéo. راح نقسموا ل deux parties، la première partie نحكي لكم على départ et tout، نحكي لكم على les prix. كيما راكم تشوفوا البنات، enfin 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 ما بقعتش بزاف ونلحقوا l'hôtel، هكذا باش نريحوا بعد سفرة طويلة. يا البنات، قولوا لي نتوما وين جوزتوا ال vacances تاعكم في الصيف، ولا كاين اللي حيجوزوا vacances تاعهم في سبتمبر. كل واحد يكتب لي في ال commentaire كيف جوز ال vacances تاعو وشنو هي الحاجة ولا البلاصة اللي عجبتكم بزاف، هكذا بالك ندي une idée باش العوام الجايين نزيد نروح les pays في Algérie. ماذا بيا بلادي نحوسها كاع، ما نخلي حتى بلاصة يا البنات. كما راكم تشوفوا البنات، لحقنا لسوس، كان كاين شوية الغاشي parce que حنا رحنا في la période تاع août. Alors نكونسييكم كي تحبوا تروحوا لتونس روحوا في mois de juillet ولا au moins fin juillet، هكذا باش ما يكونش كاين الغاشي بزاف وتحوسوا à l'aise، حتى واحد ما يديرونجيكم et tout، وثانيك ما يكونش كاين الغاشي بزاف في l'hôtel يا البنات، هكذا باش تجوزوا احسن الاوقات مع العائلة تاعكم. وهنا هذه هي الدخلة تاع l'hôtel تاعنا، بسم الله ما شاء الله، l'hôtel شباب نقي وثانيك قريب على كلش، قريب على le parc عندكم، قريب على centre-ville، عندكم ثانيك les magasins، عندكم ثانيك les soirées في الليل اللي يحب السهرة et tout. شوفوا هذا l'hôtel قدامه كلش، على بها خيرناه، en plus 4 étoiles وشباب من الداخل، يعني مليح. ما نقدرش نقول لك واو، بصح مليح شباب، حاجة نقية، même الناس اللي تماك في l'hôtel familial et tout، يعني ما تخافوش كاع يا البنات، روحوا على ضمانتي. ونخليكم على فيديو تشوفوا الدخلة تاع l'hôtel شحال شابه يا البنات. Alors البنات، enfin لحقنا la chambre تاعنا. كان كاين الغاشي كحل البنات، هذه الحاجة اللي ما عجبتنيش في l'hôtel، والحالة ما كانتش m'organisée bien. بصح حنا رحنا في la période اللي كاين بزاف الغاشي، على بها نعاود نوصيكم ونعاود ما تروحوش في la période اللي فيها الغاشي، surtout août، الشعب كاع يدي congé، alors c'est un monde fou. كيما راكم تشوفوا البنات، انا دخلنا la chambre تاعنا. حنا خيرنا chambre pour 3 personnes، انا و ma mère et mon père. كما راكم تشوفوا كاين 3 lits ثانيك، عندكم petite coiffeuse، عندكم الخزاين ثانيك واسعين تحطوا ال bagage تاعكم، يعني الحالة نقيه، la chambre شابه. وثانيك عندكم ال sanitaire، عندكم salle de bain، عندكم la douche، même يحطوكم ثانيك les serviettes على حساب la chambre اللي خيرتوها. حنا عطاونا 3 serviettes pour 3 personnes. وثانيت حاشاكم عندكم ثانيك les toilettes et tout، وثانيك يخلوا لكم les shampoings، les gels douche، يعني حاجة مستيكيه الله يبارك. وثانيك عندكم mini bar، زعما تحبوا جبتو معاكم les boissons ولا حاجة باردة ولا الماء، تقدروا تخلوه في mini bar هكذا باش كلش يكون قدامكم. يا البنات، la chambre نقية وشابه، ما عندي ما نقول، حاله مليحه. وشوفوا لي برك la vue تاع l'hôtel. Bon، انا ما كنتش حابة هكا la vue، خيرنا la chambre شوية ماشي مليحة parce que ما طلتش على la piscine، mais على كل حال المهم تكون مليحه، المهم profiter في ال voyage تاعنا. شوفوا la vue، هاي قدامكم la piscine وثاني قدامكم la plage. هذا l'hôtel هايل بزاف، يعني في داخل l'hôtel تصيبوا la piscine وتصيبوا la plage، ماشي كيما les hôtels الاخرين. Les hôtels الاخرين حتى تخرجوا من l'hôtel باش تروحوا la plage هذيك. هذه هي البنات، وهذه عندكم ثانيك la table وين تحبوا تقعدوا في ال balcon et tout، وثانيك عندكم وين تنشروا حوايج تاعكم، surtout مع الصيف راكم تعرفوا les maillots et tout يكونوا مشمخين، لازم نغسلوهم وننشروهم يا البنات. وهذه هي البنات، لحقنا la fin تاع la vidéo. هذه ما الا الجزء الاول، part 1 من la vidéo تاع vlog رحلتي في تونس. ما تنساوش تشوفوا ال part 2 من التحويسه تاعي في تونس. وقبل ما ندير لكم ال part 2، اذا صت هذا la vidéo الحق ل 500 j'aime راح نحط لكم la partie 2. ما تنساوش، بقاو على خير البنات، bye bye.